إجابة للسؤال اللي بيقول هل تعود اللثة لمكانها الطبيعي بعد تنظيف الجير ولا اللثة ما بترجعش تاني بعد تنظيف الجير؟ طيب لو اللثة حتى مش هترجع تاني يا ترى تعمل تنظيف للجير ده ولا هتقول خلاص اللثة مش هترجع لمكانها الطبيعي فأنا هسيب الجير زي ما هو؟ إجابة السؤال ده بشكل سريع كده، اللثة لو معدل الانحسار اللي فيها بسيط، يعني مثلا بيتراوح ما بين الملي والاتنين ملي او 2 ملي وشويه، اللثه بترجع لمكانها الطبيعي من غير اي مشكله. وفي ناس على فكره 3 ملي و4 ملي وانا شفتهم اللثه بترجع لمكانها الطبيعي بعد تنظيف الجير بخلال ايام، وفي ناس بتستمر لمده شهور علشان الانسجه تبدا تعيد نفسها تاني وتبدا ترجع لمكانها الطبيعي. طيب امتى اللثه ما بترجعش لمكانها الطبيعي؟ لو معدل الانحسار اللي فيها عالي شويتين، بمعنى انه كان عندك كميه جير كبيره وكميه الجير دي عملت انحسار كبير او ملحوظ في اللثه وبالتالي اللثه نزلت معدل كبير، في الحاله دي اللثه مش هترجع لمكانها الطبيعي. طيب ايه السبب اللي هيخلي اللثه ما بترجعش لمكانها الطبيعي؟ هو وجود ذوبان في العظم اللي تحت اللثه. هقول لك وهفهمك بالراحه علشان خاطر تطلع من الفيديو بمعلومه. لما بيكون في جير موجود بين اللثه وبين السنه الطبيعيه، العظم اللي تحت اللثه ده بيحصل فيه ذوبان بالشكل ده كده، يعني بعرض الاسنان كده تلاقي العظم يبدا ينزل على مستواه الطبيعي، واللثه اصلا بطبعها هي ماسكه على العظم، فتبدا اللثه هي كمان تنزل عن معدلها او عن مستواها الطبيعي. وفي الحاله دي اللثه ليه ما بترجعش؟ لانه العظم ما بيحصلوش اعاده بناء في المكان ده، يعني العظم مش هيحصل له اعاده بناء، لو هيحصل له اعاده بناء اللثه هي كمان هترجع لمكانها الطبيعي. طيب في الحاله دي لو في حد عنده اللثه عملت كده وما رجعتش لمكانها الطبيعي، هل في حل ان اللثه ترجع لمكانها الطبيعي؟ في حلول ان شاء الله، هبقى اعمل فيديو بعد كده باذن الله تعالى هيتكلم عن طريقه تصحيح اللثه او طريقه معالجه الانحسار اللي في اللثه. وطبعا الموضوع بيكون فيه جزء جراحي بسيط ولكن بيبقى سهل جدا، ما بياخدش تقريبا يمكن نص ساعه او تلت ساعه جوه العياده، وبالتالي ان شاء الله هجيب لكم حالات كمان تم عمل تصحيح لثه ليها وبالتالي اللثه رجعت لمكانها الطبيعي وفات عليها سنه واثنين وثلاثه والوضع ما شاء الله مستقر وزي الفل. المغزى من الفيديو ده ان اي حد عنده جير على الاسنان يبدا ينظف الجير ده، ما يسيبهوش لحد لما يعمل ذوبان في العظم زي ما قلنا، علشان خاطر ما يعملش تاثير سلبي مش بس على اللثه، لا ما يعملش تاثير سلبي على حركه الاسنان وعلى ثبات الاسنان. في النهايه ممكن تعملوا لايك للفيديو، ممكن تعملوا شير بحيث يوصل لعدد كبير من الناس. شكرا على متابعتكم، سلام عليكم.